أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله. لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبارك سلام معلتي. حلقة غزر عصر سلسته الدورة التالية للحياة الزوجية بالبروغرام جميرنا عدلنا نقص العينة عبد حلفة غزر عصر تخلتنيرا مالتيو. انتاي تزاربنا بز حلفة أركان عقدي انتاي مخانو وخلو تنقرات مسؤول علاق تزاربنا مالتيو involved دخونا نقرات مسي أركان العقد بصفح دبالة من قدي قاربنا ينيرنا لو معلت دماني بزعبا كتاب البراني دبهال الله سدماني كتاب الشيخ، يعني كتب الكتاب تقبر كلها بزيتي أب مازاقا جابت أبناء منقص خيتكات قبرو أدميقو كتاب البراني دبهال بالشيخ بحد الشيخ تصوي كتاب دخلنا يكون دفلت سبعة متيقات قبرو خلقه السو كتاب البراني بحال زي كتاب البراني دماني كاشميو قبوليو يعني حلاليو والحنتي حرام دقبرو نقر يلن بذات اندحري كل نقرتي قد محج تزاربنا أركان العقد اندحر أبسي نقر زي بمولو متكامل كوينو متيقو زي عقد زي قبوليو مدام السخاء مس عدي أبو مرعوي خوينكا قالعتيخا تمالاليسكا مالتيو مرعيكا اللخو قاليلوكا وصفاد ماني قبلتو إلكا وخلوتي كنتهت أركان أي مرعى أماليكا غريبكا اللخا زي 100% قبول أبز ساعات زي أقوالا نستيت زي بدحر زي مستمالالسكا مالتيو زي أقوالا نستيت زي أب قدمي ربن أب قدمي سبعتن سبيتخا 100% كوين على مالتيو. እዚ ነገር እዚ ድማ ኣብ ዝኾነ ይኹን ቦታ ክርከብ ይኽእል ኣብ መጅልስ ካሳ ዝኾነ መጅልስ ወይ ዓማ ዝኾነ ቦታ ሰባት ፀዊዕካ ወይ ከዓ ኣብ መስጂድ ኮንካ ወይ ብውሕዳት ሰባት ኮንካ ዝገበርካዮ ብዝኾነ ይኹን መንገዲ ተፈፂሙ ወሓላል ኣብ ቅድሚ ረብን ኣብ ቅድሚ ሰብን እዚኣ ሰበይትካ እያ ማለት እዩ ይብል። ግን እዚ ሸኽ ይብል ኣብዚ ግዜ እዚ ዘለናዮ ኣነ ريكومند አይገብርን ከምዚ ዓይነት በዚ መንገዲ እዚ ክታብ ዓቅደል ክታብ ንክትገብሩ ريكومند አይገብርን ይብል። እሱ ድማ ደይቅቡል ስለደይኮነሲ ቅቡል እዩ 100% ቅቡል እዩ። ግን ኣብዚ ግዜ ዘለናዮ ብዙሕ ፀገማት በዚኣ መንገዲ እዚኣ ዝገበሩ ዓቅዲ ዝገበሩ ሰባት ብዙሕ ፀገማት ክጋጠሞም ስለዝረአይ ደሎ ይብል ማለት እዩ። مثلا يبل حدا ود تبعتاي نحنتي قال نستيتي كم زعينة مرعوا غيرو مستمرعوا إذا سبزي يعني بالحلال كل نجر سبيتي مالتي جن يمكن أبكال عدي دومت سبي خون نعدي له مسكدة أي ملسن تحريقو أو زي ملسلو جزيه زي قال نستيتي زي طبعا ኣብ ትሕቲ ዓቅድናት ያደላ ሰበይቲ ያዘላ ግን መንጎ ጠጠው ትብል ማለት እዩ። ድሕሪኡ ፀገማት ይርከብ ይብል ማለት እዩ። ምክንያቱ ኣብዚ ግዜ እዚ ፕሩፍ ስለደየለ ምስ መንግስቲ ኸይድካ ኣብቲ ናይ ሕክም ሸርዒ ናይ ተዓድት ያ ኸይድካ ስለደይገበርካዮ ከም በዓል መዘጋጃ ቤት ማለት እዩ ወይ ከዓ ከምዚ ናይ ዘለናይ ዓድታት ናይ ጋቨርንመንት ናይ መንግስቲ ኸይድካ ስለደይገበርካዮ ወላ ሓንቲ ፕሩፍ ማስረጃ የብልካን
زي سبيت زياء إذا سب الزياء كم تمرعوت ولا حنت بروف يبلان مالتيو أجيب زي شخنا حنت معلتي ذكري بالحدي في مسجد متيني يبلاني حفتي كم زيلا تمرعياسي حجي إذا سب زي تمرعوا كاب دقي خاب كالعدد متسبي نيرو مستمرعوا على طول كيدو والحنتي دهي دارك عمد تخون والحنتي دهي يبلون أبيكم دولين فلتنينا وسلازسي وحفتي دماني أبز ساعات زبزي بزحت يمطوا له إداد طلبوخ مرعوا ددليو سلازس شيخ إيه رأيك انت مرعانا يا إلو حتيتوني أبز زيزي ما أنا دماي ليو خمي جيركا تمرعوا زي سبزي already مرعوتي نت مجمريا سبعي تمرعوتو عقد تجبره كل نجر دتمالئ ديكون النيرو يبلو وكل تمالي نيرو خلاص موزع سبزي بتحتي خال سبعي عدلا تمرعوا يتخلين يا جن حجي طبعا زي قليل نجر يكونن وارطايو جن تخيد مجمريا نجر تكبرو نجر تلكا زي سبزي كم تمرعوت مرعوتي خم دخانت بروف تمت بتحرز بروف زب سمتاكا أب قادي تخيد قادي بعلو خطلقايو جن مجمريا جن بروف كم يجركات قبرو تام ويتنس كوينم تام شهيدين كوينم كل الشهداء أمتي كايوم أبت مرعاتي قبرو خل خازن بارو سبات نساتهم كماتلهم كمسكرو قبل علي دماني اتي سبعي عقدي تجبره شيخ يكون whoever is دمرعوا نسخر كبالو خابتياتهم حطون ملسن مستوى هابي أب قدمي قادي خوينهم تطويلهم مسكرو دحريقو تحطو خلو مستملسه تي ذا سبزئة تمرعيا هم نبري مستفلته دحريقو قادي بعلو طلاق كهبعيو ناتا طلاق كهبعيو بخنياتو إذا سبزي كترخبو سلدي كالكم أبيكم دولي تفلطونيكم سلازي بقادي تطلقا دحريقو تي كتقبرو دداليت مرعا مسكال سب يخون أما بزي زي زغن حانت نجر تنقاساسو أي تخيلنيخا إذا سبزي أب شرعي بشرعي مرعوتي على الله قال أي مرعوتي تخيلني unless كم زيتات كيركا إلى مسودة يا مرعوت خيل إليو يبل سلازي إذن ود خمسين ساقا ما سلازولو بز عينة زي من قد جيركا مرعا ساقا موسلاد بزح بكم عينة من قد حسكم عي تخيدو انتاي داني بناي منقسي تمرعو يبل مالتي قالت ساقم دما يبل بخمس عينة عقدي للتقبرة دماني ممكن حدا ود 7 تايمز حانت قوالا نستيتي خمزي لي مرعوش عقو انتدعى زي سبزي دخلا جيرو لا تخوينو مالت خلوة اندحر تجيرو تخويني يبل كابتي تي مهر دهابا كهبا دقبقو بمولوء كهبا اللو يبل اندحر دخلا ديك برلا تخوين دماني اتمهر فرق ناتو يخاف لا ازي حق ناتا يبل سلازي بزحات سبات اللو مثلا يبل 100 شح انتدعى مقدم و100 شح مؤخر زي 100 شح بالكولو اللي رانا يصير يا مالتيو انتدعى بز تسامعهم كوينهم مندحري خلوة تدي جبرة تخوينو مسعى سلازي 100 شح نخهبا حق نعتايو 100 شح دماني مؤخر دماني الصيو الحزو مالتيو جن تدعى خلوة تجيرو تخوينو جن زي سبزي فولي اتخلت 100 شح أبيدا خاتو على سلازي ندحر لا سمح الله ندحر خلت تورحي ماتي زي 7 زياتهم وفعلالي داليوم ويسا ايدالي كاني إلاتو ويسوخ آني ايدالي كنيلوا عبز بزيزي وفعلالي وخمت خلو ازي سابزي هبا مهرناتا ايو حقناتا ايو كتب لهم كلها خلت تورحي تقميت أمس خلت تورحي سكلتا ميتي شح خطف
دبل الزراربا يزارب سلازي يبل حرق للتورحي أنا خندز عينة كنزب خندزي خفلاي كلني انت دعازي سبزيا حق اللوات خوينو مناباي أب محكمة خيدا خطوصدوت خيليا إلو خمز عينة تصرفو بزوحات لو أب محكمة دماني مست خيد دما بنا الشيخ تراي سلتكبري عقد البراني سلتكبري تراي أمناي منقستي ريكورد دخونا نقر تمزقب نقر سلديلي زي سبزيا أشجاري يخون مالتي وحقناتا نختوسد نختركب سلازي خابزن ود خمزن نخد ندحن اتي عقدي كل جزء مستقبري بناي الشيخ جيركا مستقبري ميسكال ماني أبناي منقستي يتكا تصدقوا علىكا يبل إن خالد نقطة دماني بزعبة زعينة زي عقدي ناي الشيخ ويكا عقدي البراني دماني حدا سباتي بالمالتيو نزي عقد زي كم تجربة جيروم يوصدو طول ما خمس عينة زي عقد جيروم على زيهم كلتة سبات زياتهم نزياتهم تجربة يخونوا مالتي فتوني درلو هل زيهم كلتة سبات زياتهم تصبوك خوديهم ولا حماق خوديهم ولا نجزي زي عقد زي تجربة درلو بدحري اندحر دي تسامعو فحقبلو كم زعينة أتحساسبا درلوهم سبات كألو أبسلمنا عقد ناي تجربة دبهال يلن عقد نجزيو دبهال يلن مدام عقد تجيرو مدام اتي لفظ السخاخت لفظو دقبا كام صوبا أخوين كالفيز كايلخا خلاص زي عقد زي permanently يو نجزيو تجربة دبهال مفتني دبهال عقد يلن انت رأحتو لك تخوينو كدمي اتي عقدي مقبارو دلايكا جزي وسيتكا ويزر نداغوالي خونو ولا نداود خونو بقى دلايم كحتو خوليهم وين داود دماني نداغوال دما بقوقو دلايم حتيتهم كقربو لو لكن وانس إذا عقد زي تجيرو عقدي ناي مفتن دبهال يلن ناي مفلاق دبهال يلن ناي تجربة دبهال يلن أب سمعين أب مريتن إذا عقد زي تجيرو درلو ناي بحق عقديو يعني أب قدميو إذا سبزيا أب قدم سبن أب قدم دخانة يخون نجر سبيتو سلما سبعايا إيو بزن نجر زي صوتا يلن وقال دماني حديثنا رسول عليه الصلاة والسلام دماني حنتو قال نستيتي بزي قالي بقوع مخنيات طلاق مست تحت الدماني حرام عليها ريحة الجنة إلهم رسول عليه الصلاة والسلام سلازي أبزيتات نخنبت صح ضروري كونن وإسلامنا نانتا دافليتنا انتا تي حق دلنا نقبرو ديبلنا أبز زيزي واجب يخون نحنا كل نقر فليتنا نخن عتو مهما أزياء قال نستيت زياد إلى تحت الدلة مهما تسيما مهما سجيدة مهما عمره جيرا مهما بزح حجتات جيرا فتسيما جنة جنانا جنة اكتر خبانيا يبل قبل علي دما حتى شرط ديو حادي شيخ خمسيكا تي كتب الكتاب بشيخ نخت قبره شرط ديو ولا دخونا يخون سب متسيو كتب الكتاب كجبر خيليو زي اتماسو دما شرط يكونن شيخ كخونة السبتي دخونا يخون سب متسيو كتب الكتاب كجبره يخيليو as long as يعني يتخلو شرط تاتناي أركان ناي مرعى اندحر تمالي إلو ولا حانتي نشيخ اللي نجار أيقونن جن بزوحات سبات علو they prefer يعني شيخ متسيخ قبره مخنياتو اتي كل نجار تماليو بتقنع من قدي يعني ولي دلو سبسلا زخانات الشيخ بتملو بقنع من قدي خمالو سلا دخل وقبل علي إدماني بتي دعانا رسول عليه الصلاة والسلام جيرو خدم دمو سلا دداليو نعوو بقو تمركي ساميم
ሼክ ገብሮ ኣለዎ ድበሃል ኣማላኪን ሸርጢ ይኮነ እንደኾነ ይኹን ሰብ እቲ ለፍዛ ኣመንጎቱ ወዲ ተባዕታይን ኣቦኣን ብዝግባእ መንገዲ ተገይሩ ወኩሉ እቲ ኣርካን ናይ መርዓ ተማሊኡ ኣሎ ወላ ሓንቲ ፀገም የለን ይብል ሕጂ እንተዳሪእና ይብል ብዙሕ ነገራት እክትራዕ ዝተገበረሎም እዚ ናይ ኒካሕ ዝተበለ ማለት እዩ ዝተተሓሓዘ ብዙሕ ኣብ እቲ ሸሪዓ ናይ እስላምያ ደየሎ ነገራት ሓደ ብሰባት ያዕኒ ባዕሎም ናይ ነብሶም ክሪኤት ዝገበርዎ ነገራት ኣሎ ይብል እሱ ድማኒ ኒካሕል ሙትዓ ዝበሃል ኣሎ ይብል ኒካሕል ሙትዓ ድማኒ እንታይ ማለት እዩ ይብል ናይ ግዚኡ ዓቅዲ ይግበር ማለት እዩ ብከመይ ማለት እዚ ንወርሒ ተመርዒካ ኣለኹ ወይ ተመርዒክ ኣለኹ ኢሎም ነንሕድሕዶም ከምዚ ዓይነት እትፋቅ ገይሮም ንክልተ ወርሒ ንሰለስተ ወርሒ ፊክስ ታይም ገይሮም ይምርዓው ኣብዚ እዚ ነገር እዚ ኣብ እስልምና ፍቁድ ኣይኮነን ኩልኩል እዩ ይብል እዚ ነገር እዚ ድማ ኣብ ጃሂልያ ነይሩ ወፍዕለን ኣብቲ መጀመርያ እስልምና ክጅምር እንከሎ ከማን ነይሩ ላኪን ዳሕራይ እስልምና ምስ መፀ ተደምሲሱ መሊሱ ዳሕራይ ተቢሉ ማለት እዩ ካልኣይ ተጀሚሩ ከም ብሓድሽ መሊሱ ረሱል ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም መፅዮም ድማኒ ስጋዕ ዮም القያማ ድማኒ ሓራም ገይሮሞ ማለት እዩ ረበና ስብሓነ ወተዓላ ሓሪምዎ ስለዚ the same thing ከም በዓል ኸምር ክልከል እንከሎ ዓላጡል መፅዩ እቲ ሓራም ዝገብሮ ነገር ዓላጡል ኣይኮነን እንታይ ደኣኒ ግራጁዋሊ ያኒ ስተፕ ባይ ስተፕ ቀሰይ እንዳበልካ ቶታሊ ተሓሪሙ ማለት እዩ ስለዚ እዚ እስልምና ሲስተም ናይ እስልምና እዩ ወዚ ድማ ዘዋጀል ሙትዓ ዝበሃል ድማኒ ከምዚ ዓይነት ተሕሪም ገይሩ ተሓሪሙ ካልእ ዓይነት ኒካሕ ድማ ኒካሕ ሽቃር ዝበሃል ኣሎ እዚ ኒካሕ ሽቃር ድማኒ ሓደ ሰብኣይ ንሓደ ይብሎ እስኻ ሓፍትኻ ኣላትካ ኢኻ እሞኒ ኣነ ሓፍትኻ ንኽትበኒ ኣነ ድማ ሓፍተይ ክህበካ ኣብዚ ግዜ እዚ እቲ ማህሪ ድማኒ እቲ ማህሪ ንዓይ ትኸፍለኒ ኣነ ድማ እቲ ማህሪ ይኸፍለካ ማለት እዩ ዘሴም ማህሪ ስለዚ ኣብዚ ግዜ እዚ እንታይ ገብሩ ኣለዎ ማለት እዩ ኤክስቼንጅ ገብሩ ኣለዎ ሓፍትኻ ሃበኒ ሓፍተይ ክህበካ እቲ ማህሪ ድማኒ ዘሴምቲ ኣይትኸፍለኒ ኣይከፍለካ خلاص يعني ማህሪ ዝበሃል ነገር የለን ወከምዚ ዓይነት ኤክስቼንጅ ገይሮም ይማርዓው እዚ ድማኒ ሙሐረሙን ፊል ኢስላም ኣብ እስልምና ከምዚ ዓይነት እዚ መርዓ የለን ምክንያቱ ብዘይ ማህሪ ድኸውን ነገር የለን ሓራም ይብል ማለት እዩ ካልእ ዓይነት ኣማራዕዋ ድማ ይብል ዘዋጀል መደኒ ይብል ዘዋጀል መደኒ እዚ ይብል ዝሽኽ ማለት እዩ ኣብ ዓድና ዳርጋ የለን ክብል ይኽእል ግን ድበሃል ኣሎ ይብል ግን እዚ ዘዋጀል መደኒ እዚ ካብ ዌስት ዝመፀ ካብ ቀርቢ ድመፀ እዩ ኣብ ዓድና የለን ይብል እሱ ድማኒ እዚ طبعا ንዓና ቀሪብ ኣይኮነን ኣብዚ ዓድታት ደለናዮ ኖርማል እዩ ወላ ሓንቲ እቲ ኣርካን ዘዋጅ ድበሃል ኣብዚ ጥቃ ኣይቀርቡን እዮም በዓል ማህሪ ኣይቀርብዎን እዮም በዓል ሹሃዳ يعني ዊትነስ ኮይኖም ድመፁ ሰባት ነቲ መርዓቲ እንዳተገበረ ከሎ ክመፁ ሸርጢ ይኮነን ወቲ ወሊ መፂ ከመርዕዋ ነታ ጓል ኣንስተይቲ ሸርጢ ይኮነን ካብዚ ኩሉ ነገራት ሪሒቆም ዝገብርዎ መርዓ ዘዋጀል መደኒ ይበሃል እዚ ድማኒ طبعا نحنا كمسلم መጠን እቲ በቲ ሸርዕ ስለንኸይድ ኣብዚ ነገር እዚ ደእቱ የብልናን ንሕና ኣብዚ ጥቕኡ እዚ ኣይ ክንቀርብ የብልናን ምክንያቱ ኣብዚ ግዜ እዚ እቲ ድምርዓው ደሎ ኣስላማይ ድዩ ወላ ደስላማይ ሕቶ የለን ስኢልካ ምርዓው መዳም ንሳፈትያቶ እስፈትይዋ ተባሂሉ ይምርዓው እዚ ሰብ እዚ ሃልኒ በቀራ እዩ ደኣምን يعني ንምንታይ ደኣምን እምነት ናቱ እንታይ እዩ ኢልካ ድሕቶ ዝቐርብ ሰብ የለን
خلاص كل ነገር ነግለክት ገይሮሞ ማለት እዩ ኩሉ ሸርጥ ናይ መርዓ ኩሉ ሓንቲ ቦታ ይብሉን ንሕና ድማ ኣብዚ ግዜ እዚ ድማ ረበና ስብሓነ ወተዓላ ሸሪዓ ደቕረበልና ሕግናቱ ከመስላም መጠን ሕግናቱ ሕጊ ረሱል ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ተመርኪስና ንዕኡ ፈሎው እንዳገበርና ስለንኸይድ እዚ ግዜ እዚ ዘዋጅል መደኒ ንዓና ዘርኢ ጉዳይ ኣይኮነን። ሕጂ ካብ ዝቐፂልና ሱነን ናይ ዓቕዲ ኣኒካሕ ብዙሕ ሱናታት ኣሎ። ኣብዚ ግዜ እዚ እስኻ ምስ እትገብሮ ትእጀር ዓለይህ ያኒ ኣጅሪ ትረክብ ማለት እዩ። ኩሉ ማ ትገብሮ ኣጅሪ ትረክብ ማለት እዩ። እታ መጀመርያ ድማኒ እዚ ሰብ እዚ ወይ እዛ ጓል ኣንስተይቲ እዚኣ ክምርዓው ኢሎም ዝሓስቡ ኢዕላን ዝበሃል ኣሎ። ያኒ ክትዕልን ኣለካ ትምርዓው ከም ዘለኻ ሰብካ ስድራኻ ጎረባብትኻ ኣዕሩኽትኻ ፋሚሊናትካ ነዚኦም ኩሎም ኢዕላን ክትገብረሎም ኣለካ። እስኻ ኣብዚ ደረጃ ዝበፂሕካ ብናይ አልሐምዱሊላህ ኣብዚ ሰዓት እዚ በፂሐ ኢልካ ኢዕላን ትገብረሉ ክህሉ ኣሎ። ከምኡ ነታ ጓል ኣንስተይቲ እሳ ከማኒ ብወገና ንስድራኣ ንኣማሓዙታ ጌራ ኢዕላን ዝበሃል ነገር ክህሉ ኣሎ። ቃለ ረሱል ኣዕሊኑ ኣኒካሕ ወኣኽፉ አልኹጥባ ኢሎም ወድሪቡ ዓለይህም ብዱፋ ወቐኑ ኢሎም ረሱል ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም። ስለዚ ካብዚ ረሱል ዝበልዎ ንኸይንወፅእ ምንታን ሱነት ናይ ረሱል ምስ ንገብር ንእጀር ዓለይሁ ድሕሪኡ ድማ ይብል ካብቲ ሱነት ናይ ረሱል ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም እዚ ኸትበል ኪታብ ክንገብር ከለና ኣብ መስጅድ እንተገበርናዮ ድበለፀ ይብል። እዚ መስጅድ እዚ ብዙሕ ነገር ምስ ሰሓብያት ዝተገበረሉ ቦታ እዩ። ኣብ መስጊድ ኩሉ ነገር ምስ እትገብር በረካ ይገብረልካ ረቢ። ኣብ መስጅድ ይብል ጥራይ ቁርኣንን ሰላትን ክስገዶ ኣይኮነን ተገይሩ እንታይ ደኣኒ ኣብ መስጊድ ፈራሕናትና ክንገብር ኣብ መስጊድ ናትና ሓዘን ክንገብር ኣብ መስጊድ ናትና ኣብቲ ፅቡቕ ነገራት ዝተመርከሰ ነገራት ተመርኪስና እንድሕር መሰለን ኣኼባት ኣለና ተኾይኑ ቃል አላህ ወቃል ረሱል ንክንኽብር ኣብ መስጊድ ሕዝኒ ናትና ኣብ መስጊድ ናትና ኩሉ ነገር ኣብ መስጊድ ክንገብሮ ይግባእ ይብል። ወቲ ዝበለፀ ነገር ድማኒ ሓጎስ ናትና ኣብ መስጊድ ክነርእዮ ከለና ድማ ድበለፀ እቲ መርዓ ኒካሕ ድማ ሓጎስ ስለድኾነ ኣብ መስጊድ ተኾነ ይበልፅ ይብል። ካልእ ድማኒ አልወሊማ ያዕኒ ኣብቲ መርዓኻ ግዜ ማለት እዩ መግቢ ዓላ ሓሰብ ቁድራ ናትካ ጌርካ መግቢ ሰሪሕካ ኣሕዋትካን ስድራኻን ፀዊዕካ ክተብልዕ ሱነት ረሱል ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ይኸውን ማለት እዩ። ድሕሪኡ እስኻ እንታ ተዓዲምካ ድመፃእካ ድማኒ ብዱዓ ናይ ረሱል ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ባረከላሁ ለኩማ ወባረከ ዓለይኩማ ወጀመዐ በይነኩማ ብኸይር ኢልካ ድማኒ ዱዓ ትገብረሎም። መሰለን ይብል እንድሕሪ ካርድ ፅሒፍካ መብሩክ ክትብሎም ተኾይንካ እዚኣ ዱዓ እዚኣ ፅሒፍካ ናብኣ ትሰደሎም። መሰለን እንድሕሪ ፍላወር ነገር ደስ ዘብል ነገር ክሰደሎም ተደሊኻ ኣብኡ ከምዚ ዓይነት ዱዓ ፅሒፍካ ዱዓ ናይ ረሱል ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ፅሒፍካ ትሰደሎም ይብል። ሕጂ እምበረ ኣብ መጨረሻ ማ ሕክሙ ኣኒካሕ ኣዘዋጅ ኣሰሒሕ ኣላዝም ድብል ሕቶ ያዕኒ ሓደ ሰብ በቲ ረሱል ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ድገበርዎ ብኡ ዓይነት መንገዲ ተመርዒዩ እንታይ እዩ እቲ ሕክሙ ናቱ ብድሕሪኡ ድመፅእ ብድሕርቲ መርዓቲ ድመፅእ ሲ እንታይ እዩ ትብል ሕቶ ኣሎ። ሕጂ ይብል እዚ ሸኽና ይብል መዳም እዚ ሰብ እዚ ኸላስ ነዛ ጓል ኣንስተይቲ እዚኣ ተመርዒዋ
وإت اللفظ أمونغو خان أمونغو أبوها ويكا ولي أمر نايزي أول عزيئة توديئو كل نجار تماليئو شوعته نجارات تترتب عليه شوعته نجاراتي بالمالتيو السودماني حلو استمتاعي لكل من زوجين للآخر يعني زيهم كل التزيئاتهم تمرعيهم دلو حق اللهم مالتيو رايت اللهم بدحرز كله مستقبري بينهم انت دعات فاليوم أبحاد بوتا أبحاد روم أبحاد جزا كوف قبلو تداليوم بينهم جزي خحلف تداليوم حق ناتهم إيو يبل أبز جزيزي بزوحي الرأيلو مع كل دعات عقد تجارو توديون كله زي سبزي حلال كله نعو حد ديتات يبل انترفير كجبرا يرأيا بينهم كفيلو مالو نع أنت أول عخد تيجبروا له رأيهم ويكاتي معصو كفيت كاغدوفو ويكا إلى بزحات أديتات اللوا انترفير كجبرا أبوتات كمان نفس الكلام كم عينت أتحسس بعد اللوا مالجن زي أبز جزيزي والحنت فرح نجاري لأن مدام زي سبيت زيها تقول الستيت زي سبيت خوينا والسوساب أي خوينو حق اللهم ددلي ونجار نكبروا بينهم نخوخنو أرحيقهم نخوخدو تخنا يخون نجار 70 سبيتن تكبروا نخوكبروا حق اللهم يبل مالتي وكالئت دماني لازم المهر دما يبل مهر دماني مدام زي نجار زي تودي له مهر خاني كهبا اللو حق ناتايو تي مهر عبيدا خبتصح سالسيت دماني نفقة دبهالالو سبزي قبل عاخستيا خدنا حق ناتايو حتى خماني متيان صبحيتو مصروف أبويا هبنن مصروف هبني انت داعي لحاتيتاتو ازي نجرزي حق ناتايو كم تعشم جيرخ وصدو يبلو النسو وقت مال تمر عياسين لو معلت متسيا مصروف هبن تبلان نس انتاي دايا إلو خستغرب يبلون إذا نجارزي حق ناتايو يبل مالتيو ورابعي تدماني مدام أبزت أبتسيحو دماني أنتي قوالن ستيتي السخ دماني حق نايز ود تبعتاي إزيو مطيعة خطكوني اتي حقتات نايزي ود تبعتاي زي أخبيركي كابت حقناتو نخيت وطي يبل مالتيو example يبل ندحر حانتي طالبة جامعة خوينا عبد الله أيتعتني عبد الله يتوصني حق أخبيرات خيد ودخونه يخون عبد خونه يخون سرح دركب سب دماني نتحقي أخبيرو عبد الله يخاطب عبد الله يخوص أيفقدونيو ولا حنت دكتورة الحمد لله يا اختعتو توص سرحة بسرحة أيفقدلاني جن بتحقي دالو نايتي سرحة بويات خيد نسخ دماني مدام أبز تحت السبعي زي اللخي ناتو حقتات تختيلكي السوز بلكي انداغ بركي نسو دايفوت وسرحات بزي انداغ ترقعكي كتكدي واجب عليكي يبل زي عربعيت نيرا حمشيت دماني حرمة المساهرة دبهالالو السخاني أدي أنا زي أقوال نستيتي زي أتمرعي خيال اللخا كمديخا سلا دخانات مخنياتو قالا وسيتكا سلا للخا زي سبزيئة أدي لك كمنا يديخا حق قابل عليخا اللوا يعني إذا سبزيئة تأشم يكونت النعخا نعا خطمت أي تخلنيخا مخنياتو خمديخا يركا قوزرا لك أبوتانا يديخا عدلا مالتيو شاد شيتي دما ثبوت نسب الأولاد من الزوج أبز جزيزي خبزة ليتزيا نزاقوال ليتزيا تمرعي خيال اللقا بتشعة تورحيخون بشمان تورحيخون ولاد انت دعا توليدو زي ولاد زي ودخا ناتكا خباخا مخانو دما ازغا اختفلت هلكا يبل أبز جزيزي دكاترا خاب شمان تورحيدو ولاد قلعة سارفايف كجبر سلا دخل كابخا مخانو تفلت عليك إلهم شمان تورحي تحديد يبوما مالتي دحر شمان تورحي ولاد قلعة ودخانات كايو مالتي شاوعيت دماني ثبوت الحق الإرسيبل يعني نيورشا نجر أمونغو 70 زيهم تمرعيم دلو مالتيهم سبيتن
مثلا اندحري حديኦም دحري كلتا معلت مس جبروا ويكعلهم تمريم صباحيت اندحر حديኦም مويتو أبز جزيزي حق علوم كلتيهم نخوارسو يا سو تميتو نسحت ورسو ساعة مويت أرماني نسو ندد علوا تخوين دور راس نخوارسا زي حق علوم يبل زي نمبر 13 نيرا مالتيو والحمد لله رب العالمين بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إن شاء الله سكا أبتحت متصد الله بارت 14 ويكا حلقة 14 الرخب إن شاء الله ما تنسونا في دعواتكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.